عكس دي مثلا، دي تقيله قوي، يعني بالنسبه انها تبقى متعلقه في رقبه بيبي هي تقيله. كمان قصيره، وكمان الطبق بتاعها ده مفتوح كده وعامل كده شويه، وبعدين ما ينفعش تلبس لوحدها. يعني انا دي اوقات بلبسها بعد لما الطبق خلاص بيتشال، ممكن اخلي دي شويه. عايزة باشكالها بانواعها باحجامها بكل حاجه. تعالوا اوريكم انا جبت ايه وايه اللي بفضله. بصوا، يعني من اعظم الحاجات اللي جبتها البافيتا دي. هما دول واحد، يعني دي ليها طبق تاني زي ده ماشي، بيتركب كده بكبسونه اهو زي كده. البافيتا دي عمليه جدا لانها مشمع بوايبس بتنضف، او بشويه ميه ومنديل ناشفيها او فوطه بترجع قشطه تاني بجد. حلوه قوي. دي بكبسونه فيها مستويين، فيها كبسونتين كده توسعي وتضيقي. كان عندي طفله لحد 3 سنين لبستها كانت مكفياها، بس عشان كانت لابسه ابيض وكانت تاكل مكرونه سباكيتي فكان لازم لها حاجه ماشي. فهي ديت حلوه قوي وهتكفي لحد قدام. حلوه قوي فكره الطبق اللي فيها، علشان خاطر يعني وانت بتدربي البيبي لسه على الاكل والشرب بيقعد يوقع، وحتى بعد ما بيتدرب يعني هو بيقعد يوقع، ولما بيلغوص كده مع نفسه فهي حلوه. بس بصوا في فرق ما بين دي ودي، ان دي من فوق هنا بكبسونه، لكن دي بسكوتش. بصوا البيبي مجرد ما بيشدها هي بتقع، والسكوتش بعد فتره بينعم، لكن الكبسوله محكومه اكتر. ودي كانت رخيصه ما كانتش غاليه، ب26. دي كنت جايباها ب26، دي كانت 35 حاجه كده، اختلاف بس المحل. ودلوقتي قولي مثلا ب45. حلوه جدا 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 وخفيفه على الرقبه، والطبق ده خفيف مش تقيله، يعني لو البيبي لابسها مش تقيله خالص، بعكس واحده تانية. بعكس دي مثلا، دي تقيله قوي، يعني بالنسبه انها تبقى متعلقه في رقبه بيبي هي تقيله. كمان قصيره، وكمان الطبق بتاعها ده مفتوح كده وعامل كده شويه، وبعدين ما ينفعش تلبس لوحدها. يعني انا دي اوقات بلبسها بعد لما الطبق خلاص بيتشال، ممكن اخلي دي شويه عادي. هي مشمع وحامياها شويه، لكن ديت لا، ديت مش هينفع انها تتخلى لانها تقيله على الرقبه. وبعدين هي حلوه وهتتنضف على طول وكده، بس دي ارخص وعمليه اكتر. وبعدين دي قصيره، والطبق بتاعها ثابت، والطبق بتاعها مش كبير ومفتوح كده لبره، يعني ممكن حاجه تقع كمان منه. بعد كده البافتات دي طبعا فيها انواع واشكال كتير. عجبتني قوي ديت، كانت قطن بس تقيله شويه، مكون من طبقتين كده، بس كانت بكبسوله، فدي محكومه وبتبقى حلوه قوي خروج او بيت. هي عموما بتبقى حلوه، هي دي كان ليها شكل كده فكنت بحبها اكتر في الخروج. كنت بلبس لها دولات في البيت زي الفوطه كده شويه، بس المشكله ان دول كانوا سكوتش، فبصوا السكوتش بعد فتره ومع الغسيل وكده بصوا بينعم، مبقتش تلزق اصلا، فمبقتش استخدمها. فاللي هي الحاجات المكبسونه دي بتبقى افضل، او الحاجات اللي هي بتتربط دي كانت حلوه قوي وكانت طويله، يعني دي طويله عن البافتات الباقيه، وبتتربط على الوسط كده وبتتربط على الرقبه. دي حلوه برضو، ربطتها محكومه. بتبقى حلوه جدا كمان، خصوصا الظهر بتاعها مشمع، يعني من قدام هنا قطن والظهر بتاعها مشمع، فكانت حلوه قوي. بس اهم حاجه باللي عليكم تاخدوا بالكم وانتوا بتربطوا، عشان دي على الزور على طول، سيبوا مسافه، يعني دايما خلي فيه صباع كده او صباعين جوه وابداي اربطي عشان بس تبقى بعيده عن الرقبه، اوعى تخنقوا البيبي. بصوا هي دي نفس الفكره. اولا بصوا فرق الحجم، عشان كده بقول لكم دي طويله، بس دي يعني ملهاش لازمه، هي صغيره كده وبعد مده خلاص ملهاش لازمه، فما يفضلش دي. هاتي دي من هو صغير، هتبقى مغطيه لحد بطنه كمان، وبعد كده هتبدا حجم البافته العادي، فهي حلوه. بلاش دي، هاتوا من دي. اخر نوع بافته معايا هو البافته اللي هي بتتلبس زي الجاكيت كده، فيها كبسوله من ورا، البيبي بيلبسها زي المرياله كده، بيدخل ايده وبتتقفل. هي حلوه جدا من جوه، هي فيها طبقه مشمع، هي 3 طبقات، طبقه قطن من هنا وطبقه مشمع وظهرها قطن، تمام. فهي حلوه جدا، دي كنت جايباها من جونيور. كانت حلوه جدا وكل حاجه، بس الفكره ان ليها مده، يعني وقت معين وهتصغر على البيبي. يعني دي انا بنتي لبستها مره واحده بالعدد وخلاص صغرت عليها. لاني كنت راكناها اقول دي شكلها حلو خليها الخروج، شكلها حلو خليها الخروج، ولا خرجنا ولا عملنا. ولما بخرج كنت بيبقى معايا اللي هم السهلين اللي ببقى حطاهم على طول في الشنطه، فما استخدمتهاش الصراحه.
فحسيتها لما جيت لبستها لها مره، حسيتها اللي هي خلاص مضايقاها، واحنا دلوقتي في الشتاء وملبسين الدولاب كله، فخلاص ما بتستخدمش كده. كنت قلت لكم رايي في المستلزمات بعد لما استخدمتها وعن تجربه. يا رب اكون افدتكم الفيديو ده، واستنوني فيديو جديد وحلقه جديده في فنون مع هبه. ولو لسه بتشوفوا معايا الفيديو لحد هنا، ما تنسوش لايك وشير للفيديو ده وفولو الصفحه بليز، ومنشن للمامي الجديده. لو عجبتكم الفيديوهات من النوعيه دي يا ريت تكتبوا لي في التعليقات. يلا باي.